بالسلامة، مرحبا بكم على قناتي أغي غورمون باي سناء. كل عادة سناء ترجع لكم كان بحاجة بنينة و1000% مضمونة. لا غاليت دي غوا وكلكم دي غوا دي غين بنينة برشا برشا وبنوازات باش نخدموها. كان أول مرة تتفرجوا في لي فيديو متاعي ما تنسيوش تضغطوا على الجرس باش يوصلكم جديدي، ونستنى تشجيعكم بالجيم والبارتاج. يلا بينا نتعديو المقادير. شنو باش نستحقوا اليوم في الجاليت دي غوا متاعنا؟ اول حاجه باش نستحقوا دو بات فويتي. انا البات متاعي فويتي خدمتها انفيرسي، تلقاو الوصفه في صندوق الوصف، حطيتها في الكونجيلاتور حتى نخدم كونتيتي كبيره كل مره ناخذ منها شويه. باش نستحقوا زوز طروف معناها من فوق ومن الوطا، باش نستحقوا 3 عظمات، باش نستحقوا قطرتين روح لوز مر، باش نستحقوا السكر. دونك هنا عندي 180 غرام سكر، ولوني خذيت النوازات، خلطت النوازات ولوز ابيض. دونك حطيت 125 غرام نوازات مرحيه و100 غرام بودغ دامون اللي هو لوز ابيض مرحي. لوني زدتهم 90 غرام زبده تكون طريه، داكور. وباش نبداو تو سويت البريباراسيون. اول حاجه باش نخلطوا الزبده الطريه نتاعنا تكون درجه حراره الغرفه مع السكر، باش نركضوهم بالباهي حتى لين يندمجوا زوز مع بعضهم، ومن بعد باش نضيفوا لهم بقيه المقادير تدريجيا. Bien sûr ما ننساوش السكر فانيي. انا لهوني حطيت 2 ساشي سكر فانيي، دونك زوج ساشيات تنجموا تعوضوهم بقطرتين روح نتاع فانيليا. كان ما عندكمش مش مشكله، راهو على خاطر باش نحطوا فيهم القطرتين نتاع روح اللوز باش يعطيو المطعم بنين برشا. دونك البريباراسيون نتاعنا باش نضيفوا توا العظم، باش نحطوهم دونك بالبيضه ما نحطوش 3 مع بعضهم، ردوا بالكم. دونك بيان سور دونك تحطوا الاولانيه تخلطوا بالباهي وتخلطوا الثانيه والثالثه. لا العملية سهلة ماهلة. باش نضيفوا توا قطرتين متاع روح اللوز المر اللي باش يعطي مطعم بنين برشا. كان ما عندكمش روح اللوز مر تنجموا تحطوا بيان سور روح اللوز الحلو، ما فماش حتى مشكلة. اما روح اللوز المر ديما في الحلو العربي بصفة عامة، دونك كل جاليت يعطي مطعم ياسر بنين. ونخلطوا اللوز والبفريوه دونك مليح، ندخلوهم في بعضهم وباش نضيفوهم لبقيه المقادير دونك متاعنا ونخلطوا. والبريباراسيون متاعنا دونك الفرانجيبان بالنوازات حضرت. قاعدنا توا كان نحطوا الكريمه متاعنا في البوشادوي. بيان سور ننصحكم ديما تحطوها في كيس باش تسهلكم العمليه. نخليو الكريمه متاعنا دو كوتي وباش نتعداو توا للبات فويتي. البات فويتي عنا ديجا نحنا دو بول خليناهم دو كوتي. بيان سور دونك واحده باش نخدموا بها توا تو سويت تبقى اللوتانيه، والاخرى نخبيوها في ساك دو كونجيلاسيون باش ما تشيحش، وباش نرجعوا لها في الطبقه الثانيه. نحلوا البات فويتي نتاعنا بشويه بركه فارينه على البلان ترافاي، ورد بالكم ما تضيفوش برشا فارينه باش ما تبدلوش التكستور نتاع البات. نحلوا البات نتاعنا حسب كبر الطبق نتاعكم. دونك انا هوني حليت لو ماكسيموم وباش نجموا من بعد باش نخدموها دونك نقصوها على مرتين. دونك المره الاولانيه باش نكملها هكايا نحطها دونك في الطبيق، قصيتها المره الاولانيه هذيك باش نعاودوا نقصوها من بعد. دونك مش مشكله كان لجني باش مقصوصين مليح، وباش نعاود نحل البات الثانيه. دونك نحضر لي دو ديسك نتاعي، الكريمه نتاعي حاضره، من بعد المونتاج يجي سهل ماهل. لي شوت نتاعنا نخبيوهم دو كوتي، نحطوهم دونك مع بعضهم، ما نعجنوهمش برشا برشا. رد بالكم تخليوهم دونك دو كوتي في ساك دو كونجيلاسيون، تنجموا تخدموا بهم دي ميني تارتليت ولا دي ميني غاليت كيف كيف للصغيرات. اعطيوهم لهم يحطوا في وسطهم النيوتيلا ويعملوا بيهم جو كبير. نتعداو للمونتاج
ساهل ماهل. اول حاجه باش ناخذوا الديسك الاولاني نتاع البات فويتي نتاعنا وباش نعملوا فوقه الدريساج نتاع الفرونجيبان نتاعنا بالبوش ادوي. بيان سور دونك رد بالكم تبعدوا شويه على الجناب نتاعها. علاش؟ على خاطر من بعد لازمنا نلصقوا لي دو ديسك نتاع البات فويتي. دونك نحطوا الفرونجيبان على الجناب مش باش نجموا نلصقوهم. توا هوني on va étaler légèrement الفرانجيبان نتاعنا بسباتول كالعاده نبعدو على جناب وما ننساوش لا فاموز فيف. اي وي كي دي غاليت دي روا دي لا فيف. دونك شكون لو روا من بعد نحطو سويت نقرا له حسابه ونحطو له الفيف. لجناب بيان سور ندهنوهم بشويه ماء بالبانسو باش نجمو نلصقو لي دو ديسك نتاع البات فويتي نتاعنا. نغطيوها بالديسك الثاني وبيان سور انا هوني باش نعاود نقصها. دونك كان ثم حاجه زايده منا على جنب مش مشكله. علاش؟ على خاطر هذه ماهيش القصه فينال. المهم اسوستاد لا تلصقوا لي مليح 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 البات فويتي على بعضهم. علاش؟ باش ما يتحلوش في الفور كي يبداو يطيبوا وندوروا مليح على الفرانجيبان هكا اون ديسين بيان الفرونتيير نتاعها. اون با شاسي شويه باللي بولدير حاسيلو باليد. دو توت فاصون بعد باش نقبوها نحنا باش نخرجوا منها الهواء. مي ان توكا تحفنوها مليح وكل وباش نحطوها 20 دقيقه في الكونجيلاتور. اي كونجيلاتور مش الفريجيدير باش تبرد مليح قبل ما نقلبوها ونزينوها بيان سور باسفر العظم. عندكم حلين دونك سوا تعملوا كيف انا هكا ودخلوها الكونجيلاتور والا تحضروا ان سير بالفرانجيبان وتحطوه في الوسط وقت المونتاج. قرنا هايلة يا سلام. اخر ايتاب باش نحضروا الدوغور اللي فيها زوز اصفر اعظم وباش نحطوا فيها شويه كولورون احمر اون جيل. اللي ما عندوش كولورون جيل ياخذ كولورون اون بودر مش مشكله. دونك ليسونسيال تاخذوا شويه بركه. شوفوا انا قداش خذيت على ذبيبه السكينه شويه ما تحطوش برشا زيد كيف على خاطر يعطي فيس على اللون. ليسونسيال يكون الدوغور نتاعنا تكون اورانجي عاطيه شويه على الاحمر ما تكونش غامقه ياسر زيد كيف باش من بعد الكاليت نتاعنا ما تجينيش ياسر دوغي. لازمها تكون دوغي بالباهي اما ما لازمش معناها الكولور نتاعها تبدا غامقه برشا زيد كيف مش مستحبه. دونك انا هوني بعد ما خرجت الكاليت نتاعي من الكونجيلاتور عاودت قصيت. دونك هذه القصه نتاعي فينال كنت نجم نقصها قبل ما ندخلها للكونجيلاتور. استوس كان تقصوها من بعد كي تطيب من بعد شوفوا معناها الفويتاج نتاعكم يطلع بالباهي. دونك القصه مزيانه هي هيك كامله امورها واضحه. توا باش نقلبوها على راسها في الصحن. علاش؟ على خاطر باش نزينوا البارتي اللوطانيه. دونك هي اللي باش نعملها الدوغور نتاعها. دونك هوني تقلبوها على بابي كويسون ونبداو الكوش الاولانيه نتاع الدوغور. ندهنوها بالباهي وباش نخليوها ترتاح مدة 45 دقيقة في الفريجيدير. دونك مش في الكونجيلاتور. علاش؟ على خاطر باش نعملوا دو كوش. دونك باش تبدا بيان دوغي الكاليت نتاعنا ما نعملوش دوغور واحده. دونك نعملوا دو فوا الدوغور نتاعنا. دونك بيان سور كل مره ترتاح ونعاودوا ندهنوها. دونك تشرب مليح البات الدوغور كوم سا الريزولتا نتاعنا يكون مزيان برشا. دونك هذه باش نخليوها ترتاح في الفريجيدير ومن بعد باش نعاودوا نرجعوا لها 45 مينوت بلوتار باش نعملوا لها الكوش الثانيه. دونك هيا توا الكوش الثانيه تكون الاولانيه دونك لصقت مليح والبات شربتها بالباهي. توا باش نعاودوا الكوش الثانيه بيان سور. دونك ديما الفوشه في نفس السونس تلمعوها مليح. وتوا نتعداو للديكوراسيون. دونك بيان سور تنجموا تعملوا الديكو اللي تظهر لكم. انا باش نعمل ورقات في الوسط وباش نحاول نزين على جناب. دونك بيان سور تنجموا تخدموا بالضبيبه نتاع السكينه. دونك ترد بالكم وقتها ما تجرحوش البات معناها باش ما تخرجش الفرانجيبان والا تقلبوا معناها السكينه. دونك من الشيره الاخرى كان تحبوا دونك خطوط يكونوا اعرف. انا هوني سي سكو جي في
Bien sûr, donc هوني vous laissez libre cours à votre imagination وتعملوا الشيماء اللي ظهر لكم. كنت نجم نعمل وردة في الوسط، كنت نجم دونك تجرحوها الكل دونك تعملوا كي توربيون. حاسيلو اللي يحب يتفنن الكوجينة سي كومون. Bien sûr, à chaque fois ما تنساوش تمسحوا السكينة ماك السوربلو متاع الأصفر متاع العظم باش يبدا الشيماء متاعكم مزيان وتحفون وبروبر. يزي هكا ولا نكملوا برا زيد نكملوا. هيا نتحفنوها خلي تبدا امورها 5 sur 5. الديكوراسيون متاعنا حضرت تبارك الله ما شاء الله محليها. بيان سور توا باش نخليوها ترجع للفريجيدير تشرب مليح الدوغور متاعها مده 45 دقيقه على الاقل. هو احسن حاجه تخليوها ساعه ونص داكوردو، خليوها ترتاح ساعه ونص في الفريجيدير. ونحن توا نتعداو لي زاستيوس نتاع الكويسون. عديو توا للكويسون. اول استيوس فيها اول حاجه تنقبوا البات نتاعكم في الوسط. دونك باش نعملوا نقبه في الوسط واربع نقبات على جناب. علاش يقول القايل علاش باش ما تطلعلناش البات فويتي وتعملنا اون بوس بوندون لا كويسون. دونك نهاوكا من توا نهويوها ونخليو دونك الهواء يخرج مكان النقبات كوم سا تبدا الريزولتا نتاعنا غارانتي به. عندكم دوزيام استيوس دا كيف في الكويسون تنجموا تحطوا 4 كال معناها على جناب وطيبوا الكاليت نتاعكم بين دو بلاك دو كويسون. ثالث استيوس مادام هي ارتاحت في الفريجيدير نحن قلنا
باش نسخنوا الفور على 190 درجه. الفور لازم يكون سخون بالباهي باش البات فويتي نتاعنا البرون تو سويت. باش نعملوا الكويسون نتاعنا اون دو طون. اول واحد دونك باش نعملوا 10 دقائق على 190 درجه، ومن بعد نطيحوا في التمبيراتور نتاع الفور 45 دقيقه ل 50 دقيقه على 170 درجه. لو ريزولتا يكون مزيان برشا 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 ما شاء الله. الريحه ما نحكي لكمش، مطعمك النوازيت ولا مونت في الوسط في الفرنجيبان روعه. ان شاء الله تجربوها. نستنى برشا بارتاج، خلي تعم الفايده على اصحاب والاحباب، وكالعاده نستنى تشجيعكم بالجيم واكتيفي الجرس باش يوصلكم جديدي. فوالا بوغ اليوم. تلقاو زادا كيف المزيد من لي روسيت الكل في الشين متاعي وعلى الانستغرام شيوات دو سنة مع لي غورمي. تفنن وتبنن، ومع الشيوات ديما صنف وانتي مرتاح.